يدر البول ويفتت الحصى والرمل ويزيل الأملاح التي تترسب داخل الجسم. أهلا وسهلا بكم أعزائي المشاهدين، أدام الله عليكم دوام الصحة والعافية. يتميز فصل الصيف بالفواكه اللذيذة والمنعشة، ومن أشهرها البطيخ، وهو من الفواكه المشهورة في أغلب بقاع العالم. وينتمي البطيخ إلى الفصيلة القرعية، وهو نبات حولي ينمو في فصل الصيف، وله شكل كروي أو بيضاوي، وله قشرة سميكة ملساء، ويتميز بطعمه الحلو. وللبطيخ عزيزي المشاهد فوائد متنوعة مفيدة لجسم الإنسان، لاحتوائه على العديد من العناصر الغذائية المهمة التي يجب تزويد الجسم بها. لذا تنصح الحامل بتناول البطيخ خلال فترة الحمل لتستفيد منه هي وجنينها. وفي هذا الفيديو سنذكر الفوائد التي يمكن تحقيقها من تناول البطيخ للحامل والجنين، وفوائد البطيخ بشكل عام. ودعما منك عزيزي المشاهد، اشترك بالقناة وقم بعمل إعجاب للفيديو ليصلك من قناتنا كل جديد. وعن فوائد البطيخ للجنين: يمد الجنين بالعناصر الضرورية والمهمة لتكوينه ونموه، لاحتوائه على الكبريت والكلور والفسفور والبوتاسيوم. ويساعد البطيخ على تطوير الرؤية للجنين، يطور نمو الجهاز العصبي والدماغ لدى الجنين، وذلك لاحتوائه على كميات كبيرة من الفيتامينات والمعادن كالبوتاسيوم والمغنيسيوم. وأما عن فوائد البطيخ للحامل فإنه يقلل شعورها بأعراض الوحم مثل الغثيان الصباحي، ويساعدها على الشعور بالنشاط لبدء يومها بشكل جيد دون الإحساس بالغثيان. يقلل تقلصات العضلات وتشنجها، فالحامل كثيرا تتعرض لمتغيرات عديدة تسبب لها الآلام في العضلات والعظام، وتناول البطيخ يساعدها على تقليل هذه الآلام والأعراض والتكيف مع التغيرات التي تحدث معها. يقي من حدوث التورم وانسداد الشرايين والأوردة، لاحتوائه على كميات وفيرة من المياه. يحافظ على رطوبة الجسم ويمنع إصابته بالجفاف، فالحامل تنصح بتناول كميات كبيرة من السوائل لعدم إصابتها بالتقلصات التي تؤدي إلى حدوث ولادة مبكرة. يخفف لدى الحامل مشاكل الهضم المختلفة التي تصاب بها الحامل مثل حرقة المعدة والحموضة. وإليك عزيزي المشاهد فوائد البطيخ بشكل عام: يحمي من خطر الإصابة بسرطان المستقيم والقولون والثدي والرئة والبنكرياس. يدر البول ويفتت الحصى والرمل ويزيل الأملاح التي تترسب داخل الجسم. يزيد القدرة الجنسية عند الرجال، يساعد على فقدان الوزن وإذابة الدهون الزائدة بالجسم، لاحتوائه على مركبات كيميائية تساعد على ذلك. يقي من الإصابة بارتفاع ضغط الدم، يعزز صحة القلب، ويحافظ على معدل النبضات ضمن المستوى الطبيعي، لاحتوائه على عنصر البوتاسيوم بنسبة عالية. يعالج البطيخ مشاكل الإبصار، لاحتوائه على نسبة كافية من فيتامين A. يحافظ على نضارة البشرة والجلد، يحتوي على صبغة اللوكوبين التي تحمي الجسم من خطر الإصابة بالأشعة فوق البنفسجية. يحمي البطيخ العين من الالتهابات المختلفة، ويقي الشبكية من التلف. يمد الدماغ بالطاقة اللازمة لها، لاحتوائه على كميات وفيرة من فيتامينات B. لذلك يعتبر البطيخ مهما جدا لصحة الجسم. عزيزي المشاهد، إذا أعجبك الفيديو لا تنسى أن تشترك بالقناة وتشغيل زر الجرس على الكل ليصلك من قناتنا كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله.